تاع اليوم جبتكم في un vidéo haul، هو الاول اللي راح نديرو مورا ما شينت وليت نلبس 42، 40، 42 plutôt. منين داك عبالكم نحس روحي نلبس 40، منين داك كاين des articles نلبس فيهم 42 وكاين des articles نلبس فيهم 44، ما فهمتش روحي، mais la plupart 42 والله. So اليوم راح نوريكم واش شريت من le site Koii. Koii هو un site chinois، plutôt ماشي chinois، هو un site arabe، chinois mais arabe، يعني من وين يبعث لكم الحوايج؟ يبعثهم لكم من الامارات. So خيرت quelques articles في اعمالكم. موالف غير نشوف les articles نقول اه هادو تاع عليا كيما كنت سمينه، شوف شحال كنت نمسك فيها هذوك الحوايج تاع كامل اللي كيما كنت سمينه. كاين بزاف منهم اللي مديتهم وكاين بزاف اللي حبيت نمدهم لهنا ل mes abonnés. كيفاش نمدهم؟ يعني juste les filles اللي كانوا يلبسوا 54، 52 كيما كنت انايا يخلوا les commentaires، ماشي في هاد la vidéo، في la vidéo اللي راهي جاية هي اللي نوريكم فيها les articles اللي حابة نمدهم لكم. واي طفله عجبها هكا article تقول لي عليه، كل وحده نبعث لها هكا article، فهمتوا؟ هكا باش ماشي وحده نبعث لها كلش، فهمتوا؟ شغل حسيتها هكا it's not fair على mes filles، شغل خلي كل وحده هكا نمد لها un article، c'est mieux. So كيما قلت لكم خيرت quelques articles من le site Koii، خيرت deux sacs و trois robes. وشحال وليت نحب نلبس les robes، oh là là، جاني ادمان les robes اكثر من اللي كان عندي، و les chemises surtout مع اللي بديت خدمة et tout، وليت la télé. Oh là là، دوك تشوفوني في واحد l'émission sur دزاير TV واسمها Télé Trend مع مالك سليماني، ان شاء الله راح تبدا، je sais pas، je pense مش الخميس الجاية، اللي موراها ان شاء الله نبداو في البث تاعها و même في ال tournage، parce que مازال ما تورنينا. D'accord. So اذا حابين تشوفوا واش شريت من le site Koii، just keep on watching. قبل ما نبداو، finish، c'est moi فلا de la chaîne فلا TV، ma chaîne for everything، surtout باش نضحكوا هكا ونحكوا على خاطرنا، و surtout باش نشرو حوايج بزاف، c'est la base والله. ماشي دوكا وليت ناكل healthy ومنا so دوك نبارطاجي معاكم what I eat in the day بزاف والله، و les recettes تاع الشوفان راهم جايين بزاف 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 بزاف. So let's go، ما تنساوش تابونيو قبل، d'accord؟ ال article الاول اللي خيرته هو هاد la chemise جاية روج. Je sais pas كيفاش يتبان في la télé، هنا يتبان rose، mais دوك نحط لكم هنايا la photo تاع la meuf لابسه. ها voilà، ديتها انا en M، ديتها في ال M، ايه وليت نلبس M. ماشي انا toujours في les sites، قلت لكم toujours غادي نقولها لكم، انا كي نخير les articles نخير على حساب le tour، على حساب le tour de taille et tout، يعني نشوف chaque article les détails تاع la taille تاعو. ماشي زعما انا دايرة في بالي كون نلبس M، parce que كاين des articles نلبس فيهم L، كاين des articles نلبس فيهم S، فهمتوني؟ هكا تجي دايرة. هذا على بالكم انايا نموت نموت على هذا le style، بزاف شابه، même ال tissu تاعها فولا وهذاك الشباب الميت، هذه بزاف شابه، هذه ان شاء الله تشوفوني لابسه النهار الاول. Alors deuxième، la chemise deuxième، la chemise deuxième، oh là là، voilà. Bon هكا ما تبان لكم مليح، mais شوفوا يديها كيفاش، oh là là، تهبل. هذه كيفاش جاتني؟ من جاتني شوية عريضه، حسيتها شوية عريضة ولا يجوني les articles عراض. وفيها هذا انا عشقي، هذا les nœuds هنايا عشقي، même les foulards. Voilà، هي تجي شغل jaune moutarde et tout، وفيها هذا multicouleur هكا، بزاف شابه في لبستها. Après، le troisième article، ديت هاد la robe كيما la robe تاعي هذيك la bleue، نخلي لكم هنا التصوير تاعها كيما كنت سمينه. دوك نشري كاع les couleurs من هذه، t'inquiète، نستناهم غير يديروا ال solde تاع Black Friday، و plutôt même هذه فيها هنايا، نموت انا على ال nœud، تجي هكا. دوك نخلي لكم la photo تاعها. Voilà، تجي هي demi. Même راني تصورت بها sur Instagram. هالي جبتها، هالي قصتها، هاي مازال بال ticket. Voilà، شوفوا القماش تاعها شحال شباب، فيها كا des fleurs beige، بزاف شابة. Même les prix raisonnables في le site Koii هذا. La robe الاخرى تجي هكا basique، mais وشنو هذه؟ Par contre ضاقت لي منها شويه، parce que في la photo كيما راكم تشوفوا هنايا كانت ال tissu تاعها يبان لي que خشين، يبان لي que هذاك القطن الخفيف، ال coton، فهمتوا؟ Mais كي جا شغل هكا normal، c'est pour ça ضاقت لي منه. Voilà، تتشد هنايا. هذه par contre جايه فيها un style شباب، تتعقد هنا، كنتو تحسوها هكا شدت لكم la taille بلا une ceinture، بزاف شابه. Même هذه تجي عند ال genou. Après, l'article اللي موراه une robe, une très belle robe. شوفوا هذه نهار اللي جاتني كي بديت نفتح هكا ونقيس فيهم، parce que فتحتها من قبل، قلت كي فتحتها قلت اوه هذه بزاف صغيره، نخليها لبشرى اختي، بشرى اختي parce que تلبس 38. بعد كنت كي كملت قصت كاع قلت نقيسها انا، واش خاسره؟ Mais نهار اللي قصتها جاتني بزاف شابه، قلت شو كاني حاقره روحي. Vraiment مازال ما adaptيت la taille تاعي في بالي شغل، parce que كيما كنت سمينه كنت l'article غير نشوفو او هذا يجيني شباب، même في العرض et tout هذا يجيني، هذا ما يجينيش. دوكا كي راني شينت ما وليتش نعرف la taille تاعي، فهمتو؟ نعرف القياسات mais ماشي بالعين، فهمتوني؟ ان شاء الله تكونوا اذا فهمتوني قولوا لي في les commentaires، واذا نتوما فهمت صراحه لكم هكا قولوا لي في les commentaires. Voilà، تجي هكا، هذه trop belle، هذه بزاف chic، و même تبين لك هكا les formes، بزاف هايله. تعرفوني انا نموت غير على les formes. انا ديتها en M، en M ديتها. Voilà. Après l'article plutôt في les hauts هو التالي هذا بزاف شباب هكا. ديتو على ال basket هذيك اللي شريتها، كنت شريتها في نجم الرابح je pense من عند DC Tous. جايه هكا تاع camouflage، تتعقد هنايا. على بالي حتقولي لي فلا انتي تموتي على هاد la couleur. Oui، انا نموت على هذا ال moutarde jaune هكا. Après خديت هاد les deux sacs، هذا باش نمشو مع les trucs sport. Voilà، جاي basique هكا simple، تكوني خارجة رايحة ل centre commercial ولا rendez-vous خفيف ولا hop ديريه مع هكا veste cuir ولا surtout ma veste هذيك تاع ال basket-ball هي اللي شريتها على جالها من الاخر هكا. وشريت واحد يشبه لل Hermès، هادو déjà كنت شفتوهم يتباعو، شفتهم انا يتباعو partout، ديت واحد. عبالكم عندي ال Hermès هادو كاع وكامل هاد la couleur، فهمتي علاش نحبها انا في les sacs؟ J'adore هادي parce que تجي مع كلش. Voilà، et قبل ما نكمل la vidéo عندي un code promo ليكم، je pense ينقص 20% ولا 15%، راح تصيبوه في راح نكتبوه لكم هنايا وتصيبوه aussi في ال description box. Les liens تاع les articles complets اذا حبيتو تشروهم راح تلقاوهم في la barre d'infos، ياك في تحت ولا في ال commentaire الاول. So هذه هي، ان شاء الله ما كنتش ثقيله على قلوبكم، انا اللي فيتكم ونص ما نسمع على قلوبكم. ايه صدي ما قلتش. تنساوش تهلاو في روحكم وفي الناس اللي تحبوهم. قبل ما نروح ما تنساوش ديروا abonner parce que vraiment راني راجعه بقوه اليوتيوب، راح تستفادوا بزاف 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 من الشرح ديالي. والله voilà، نحبكم.